اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة. متر مربع معرفش بحهم ولا شحاتهم لمحمد بن زايد. مين اللي ادى الجزيرتين المدنيتين؟ مين؟ ما هو لازم نحاسب. ما هو احنا يا انت، ما هو لازم يا الاستبداد يا الحريه. ما هو لازم حد يتحاسب. انما انت تنزل بتقلك كده وبعدين تعمل اجتماع لاربع وزراء اعلام ولا خارجيه بتوع الدول المفترقه دي، السعوديه ومصر والبحرين والامارات، وتقول احنا هنقف ضد الاعلام المسيس. مسيس ايه؟ انت عندك اصلا اعلام؟ احنا مش اعلام مسيس، احنا اعلام حقيقه، نقدم الحقيقه، لا نعرض رقما ولا كلمه هنا الا بالحقائق. ففشل عبد الفتاح السيسي يطلع شعبان عبد الرحيم. اه والله تصدق يا استاذ؟ شعبان بيطلع اغنيه بيغني لنا فيها، بيقول لك يا زوبع يا زوبع مش عارف ايه، ويا محمد يا ناصر مش عارف ايه. اه والله حاجه لطيفه جدا. يعني عبد الفتاح السيسي جايب اخره، بيجيب جاز، بيعتقل الناس زي ما انت شايف. اخر حازم عبد العظيم على شادي على هيثم محمدين على غيره معتقله. واخر حاجه ابداعات عبد الفتاح السيسي، شعبان عبد الرحيم خلاص هيسكت صوتنا باغنيه عظيمه ضد رباعي القنوات الفضائيه، الاستاذ محمد ناصر، الاستاذ معتز، الاستاذ هشام، والعبد لله الغلبان. اتفضل يا استاذ شعبان، سمعنا احلى اغانيك يا كابتن، اتفضل. طبعا حذاء الزملاء برقابه شعبان وعبد الفتاح السيسي والمجلس العسكري وكل خاين في البلد. اقول مره اخرى ان الحذاء الذي يرتديه اي من زميل من الزملاء الثلاثه وغيرهم كثر مما لا يعلمه الناس ويعلمه الله، حذاءه اغلى واعز من كل الوجوه اللي بتشوفوها في الانقلاب، من كل طقم الاعلام، من كل طقم الخونه الانقلابيين، من عبد الفتاح السيسي نفسه. كل دول اعز واكرم. مش بدافع عن حد، من حق ان ادافع عنهم، لان تقريبا هكون انا اول واحد بيعرض الاغنيه النهارده، ما كانش اتعرضت. لكن زي ما انت شايف النظام موجوع من معتز، موجوع من ناصر، موجوع من هشام، موجوع من الاعلام. وعبر عن وجعه مع عبد الفتاح السيسي لما قال هيتحاسب، والظاهر ان لسه الدنيا ما مشيتش معاه، فجايب شعبان. بكره تطلع اسمها ايه يا استاذ سما المصري تعمل لنا برضه دويتو. انت بترقص مش كده؟ غلط. تطلع تعمل لنا يعني رقصه فولكلوريه، تقول لك زوبع زوبع ايه يا زوبع، انا مش فاضيالك، روح يا زوبع كمل صيامك ايه كده، يعني ده اللي فاضل يعني. لكن اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة.